كان. وفي شبيبة القبائل، بصح انايا ما نعبدش الاشخاص. انا الحمد لله نحب الفريق، ما نحبش الاشخاص. انا ما نقولش vive ملال، انا نقول vive شبيبة القبائل، vive la JSK. اليوم la JSK est en danger. عندنا رئيس ياك c'est un retardé mental، c'est un malade qui va faire du mal non seulement la JSK mais منطقة القبائل. نعطيك مثال، شفت كيفاش يتصرف مع الصحافه؟ mais حنايا ثاني نلوم الصحافه، parce que الصحافة ما لازمش تعطي له الميكرو لواحد كيما هو، فهمتني ياك؟ ما لازمش تعطي له الكلمه، parce que ما يستاهلش الكلمه. باش تكون رئيس شبيبة القبائل لازم déjà تكون انسان خلوق وتكون compétent وما تكذبش les supporters. تسيير كارثي، تسيير تاع l'inter-quartiers، نقولها وناكدها، même يسبوني جماعة ملال، parce que انا les vrais supporters ما يسبونيش، يسبوني اللي ما يعجبهمش واش راني نتكلم. انا اليوم نقول لك باللي ملال depuis le 27 mars c'est un président en noir، فهمتني؟ وهادو ولاد فاميليا، parce que les nouveaux actionnaires نقولهم لك شكون: يا ريشان، ازواو، بوزيد، ايت مولود وملك عزلاف. هادو c'est des dirigeants نشكرهم. نقول لك علاش نشكرهم: parce que كانوا قادرين يديروا مشاكل ياك alors que la JSK كانت تلعب la Coupe d'Afrique، يروحوا يديو زمام الامور. خلاو حتى قضات la Coupe d'Afrique باش درك راهم يتحركوا باش يديو الفريق، parce que هما خاص. انا الحمد لله نحب الفريق، ما نحبش الاشخاص. انا ما نقولش vive ملال، انا نقول vive شبيبة القبائل، vive la JSK. اليوم la JSK est en danger. عندنا رئيس ياك c'est un retardé mental، c'est un malade qui va faire du mal non seulement la JSK mais منطقة القبائل. نعطيك مثال، شفت كيفاش يتصرف مع الصحافه؟ mais حنايا ثاني نلوم الصحافه، parce que الصحافة ما لازمش تعطي له الميكرو لواحد كيما هو، فهمتني ياك؟ ما لازمش تعطي له الكلمه، parce que ما يستاهلش الكلمه. باش تكون رئيس شبيبة القبائل لازم déjà تكون انسان خلوق وتكون compétent وما تكذبش les supporters. تسيير كارثي، تسيير تاع l'inter-quartiers، نقولها وناكدها، même يسبوني جماعة ملال، parce que انا les vrais supporters ما يسبونيش، يسبوني اللي ما يعجبهمش واش راني نتكلم. انا اليوم نقول لك باللي ملال depuis le 27 mars c'est un président en noir، فهمتني؟ وهادو ولاد فاميليا، parce que les nouveaux actionnaires نقولهم لك شكون: يا ريشان، ازواو، بوزيد، ايت مولود وملك عزلاف. هادو c'est des dirigeants نشكرهم. نقول لك علاش نشكرهم: parce que كانوا قادرين يديروا مشاكل ياك alors que la JSK كانت تلعب la Coupe d'Afrique، يروحوا يديو زمام الامور. خلاو حتى قضات la Coupe d'Afrique باش درك راهم يتحركوا باش يديو الفريق، parce que هما الشرعيين، فهمتني؟ هذا او يلعب على الجهويه، او يلعب على العنصريه، او يلعب على تقسيم les supporters، او يكذب لهم، يقول لهم انا يا JSK انا نحارب عليها، parce que هذو اللي جاو حبوا يردوها Jeunesse Sportive Arabe. c'est grave. حنا ما عندناش هذه في شبيبة القبائل. انا اللي يجي يلعب في شبيبة القبائل ما نحاسبوش يتكلم بالعربية ولا بالامازيغيه، نحاسبو باللعب تاعو والمردود تاعو. وواش les joueurs اللي جازو حتى في وقت السبعينات، حتى وفي وقت الديكتاتوريه ياك، وين كانت الامازيغية غير معترفه، كانوا لاعبين ماشي قبائل كانوا يجيو لشبيبه القبائل. نعطيك جوج امثله: كاين بشير دوادي وبوقادوم اللي نحييهم، لعبوا في شبيبة القبائل، ومنطقة القبائل كانت تصفق لهم، كانت تنادي بالاسامي تاعهم. جا هذا قسمنا. على بالك واش صرا قبل كاس افريقيا؟ انا شميت بالليك هذا كان يزرع الفتنه. كيفاش نتايا من الوقت في كل المراحل اللي لعبت شبيبة القبائل فيها كاس افريقيا، الاخوان تاعنا الجزائريين كانوا يساندوا فريق شبيبة القبائل. جا هذا ملال بهذا العنصريه، زعما يلعب لنا بتيفينا. تيفينا ولات رسمية سي ملال، تيفينا تغال langue nationale officielle، c'est pas la peine نلعب اسمها Jeunesse Sportive Kabylie. mais كي تلعب كاس افريقيا تولي Jeunesse Sportive Algérie، parce que حنا c'est des Algériens، وحنا ضد تقسيم منطقة القبائل، parce que كاين un plan diabolique، un plan diabolique باش يوتيليزيو ملال باش يولي يخدم هذا اللي يحبوا يقسموا البلاد، فهمتني؟ donc هذا c'est un danger، هذا c'est un danger pour la Kabylie، pour la JSK. donc هذا ما لازمش يكون رئيس. déjà هذو كانوا يديروا l'enquête عليه، ما يكونش رئيس. فهمتني؟ donc اليوم شبيبة القبائل راهي في منحنى خطير او sur le plan sportif، sur le plan sportif. هد l'équipe هدها، il a libéré 14 joueurs، جاب 16 joueurs من les petites divisions. شغل la JSK ولات l'ANSEJ، même العام اللي فات كانت l'ANSEJ. على بالك تروح البيرو تاع JSK تصيب الغاشي، وشكون تصيب تما؟ les managers يجيبوا les joueurs، avec tout le respect que je dois les joueurs. ال maillot تاع la JSK ولا n'importe qui يلبسو. d'ailleurs انا نعطيكم un exemple، d'ailleurs même ال maillot ما عندناش. على بالك واش دار؟ خلق une marque اسمها اوزو، une marque هذيك اوزو n'est pas labellisée، ما عندهاش l'agrément. واش يدير؟ يجيبوا les maillots من العلمه ب 50000، ومن بعد ينحيو l'étiquette اديداس ولا بيما، يديروا له cachet يولي اوزو. اهانه لفريق عريق كيما شبيبة القبائل. حنا بكري، على بالك، في وقت بوح شريف ولا قبل، كانوا les équipementiers يجيو la JSK، هما اللي proposer يحلوا باش المايو تاعهم، la marque تاعهم، ياك، t'utiliser ها la JSK. هذا حنايا ما نعبدش الاشخاص. انا الحمد لله نحب الفريق، ما نحبش الاشخاص. انا ما نقولش vive من زول فلاوان، زول ذا حمايان. الو alors يا عطينا ميكيا نتقابل عاريا، jamais تقابل غا journaliste algérien كي يبغوا يدير سلقش كي تقابل عاريان الا ثاني تسكن غا بوشي مصطفى معزوز زايد دينا. يا بطار، يا بطارة طحان، يا فوحان. والله حمد برك انا تولي ذا beau gosse بوض بوشان les paquets، les paquets نقارنوين والله دينا ربي من باباك شوية شو كون يتقابل كون يا طيب امي صلاح حرام. ايا بطار، ايا طحانه فوحان، مصطفى معزوزي، كاين السناك السناغ الجدودي. ها انوا كيتسكوفري، انوا كيتسكوفري الجنرال والداحي اي غار جنرال والداحي ذا خابي ثم جديك ذا شو جديك يا مصطفى معزوزي؟ جديك ذا خبيث، جديك il était dans l'armée française، جديك c'est un traître. يا هيك جديك c'est un traître، normalement تعيشي مالا ذاك قال ند les bidonvilles كي نسان دوني les bidonvilles زعما عندك كي خبيث لنا كلي. ها يا طحانه في واحد يوثا مكميني وتسحر وتنحشمر. جديك ذا خبيث، جديك c'est un traître، جديك إلا ذي l'armée. أيون طحان، اجديك ذا خبيث. شو بغا يدير؟ راني واش تي اك تفكا كل les preuves، اك تفكا les photos جديك. سعى les photos جديك شكانا خطيت مصطفى معزوزي. اسال كذا كركوري ام قرا ام قرا، راح تصير ذا كركوري روح. اه يا ريشان شبع عبدو إلو اه تفضل السير في ملال كمل الزلاف. شبع عبدو pédophile، اه تفضل كمل تفضل شريف ملال. كمل الزلاف ال terroriste تفضل شريف ملال. شيخ الجماعة أيت مولود تفضل شريف ملال. نادينا ربيني tu n'as pas honte؟ كسناك كسناك هم همه الراجل. اه والله راه خام نسا بومرداس، والله العظيم مرد نترض زاد مصطفى معزوزي. غيك تفكا 3 mois كوين على حبس، 3 mois كوين على حبس. نكزرا هذا شوية 3 mois، dans 3 mois tu seras en prison. ادينا ربيني ازاد نولي حمزة بركان موك بوينا على الحبس dans 2 mois، 3 mois. الناس حمزة بركان يسكدي 2 mois، 3 mois تشدي الحبس. ايا عطاي، ايا وين رخيص journaliste كميني خطوين دينا ربي من بابي. اه راح تولي تفهمي كذا شوت. ايوا الشماته دينا ربك الصلاة الراس la pourriture. كميني هذا journaliste، كميني journaliste قرقور كميني. ها journaliste تمشح بوش يا عربو بنا قمرة تكر ذا مشح ذا مشح. يلسيك ولا اكا اش بغينا تونس تمشحض بوشات تمشحض كوينات بوش بعرف نا نا دينا ربي ايوا الشمات غير دينا غاية مثلا c'est un cobaye وي نا دينا ربك الصلاة الراس. vive la JSK، vive ملال. روح تفكر ام كشم يا ريشان، روح تفكر ام كشم ان كان كمال الزلاف، روح تفكر ام كشني بشغل الجماعي اما ام جعفر نيك وحتشون، روح تفكر نا دينا ربي نون داك السيدات يا الرخاص. نسنيك نسنيك شكاع نعطوك ماكودا، شكاع نعطوك تفهميلتي كيما كودا. ايوا نطحال روح تولد شو جديك، روح تولد شو جديك، روح تولد شو باباك. ايا بطارة وحال زين فكان كي خامني بومرداس اقرا كانت تسكرو روح تسمو. نا مازال تبغى دعاي النضال، اشو تبغى النضال القهاوي la JSK بح كفا بلا ربي ما تبغى تسلط la JSK يا عطاي الشماتة دينا ربك يا خبيثة فوحان. لو كان قرن جديك والله ما تقيمت تلاقي مي ذاين ذاين شلقفنت باش تستروض اذا مكتشيني راح مثلا ذاين toute façon كي ديني journaliste مكتشيني بلا ربي محمد ما يلاقى تسمع تسمك ولا قشك بلا ربي ما تسوى مك دينا ربي نونك الشميس. allez bye.